يوم كان عمري 15 سنة، مو بعيدة مرة يعني 8 سنوات، لكن التغير اللي صار أكبر من 8 سنوات يعني. هو فعليا 8 سنوات لكن تغير كبير. وقتها كنت يعني لما تطلع تخبي العود وما حد يشوفك، وأشياء كثيرة يعني كانت تحصل أنك أنت تحاول أنك ما تلفت الأنظار. الآن الحمد لله بعد الانفتاح صرنا نغني في مطاعم، نطلع في أماكن عامة، لكن يعني حدائق وكذا، وندندن عليها ونمارس هوايتنا يعني طبيعية بكل أريحية. طبعا من أول ما كنا نعزف قدام الجمهور أو في السوق أو كذا، يعني متحفظين على أنفسنا من الجمهور أو من شيبان الكبار اللي يشوفونا وكذا. الآن لا، صار يعني زي ما تقول عادات وتقاليد. الآن لا، صار انفتاح، يعني كل الشباب يعزفون، الصغير يعزف، الكبير يعزف، العالم تغني، العالم يعني ماخذين الفن هو فن على اسمه. الحين لما فتحنا المجال هذا اننا ناخذ يعني جونا وراحتنا ونبدع للأحسن ما عندنا، صرنا بالعكس بلد منتج، بدل ما كنا اول بلد يستقبل، احنا الحين صرنا بلد نصدر. يعني بدأ الناس يسمعوننا برا، اول كنا نروح برا، نسافر برا البحرين وذول عشان نسمع من الناس، الحين الناس تجي هنا تسمع منا. أول ما كان في إقبال سابقا، كان تخوف وكان هذا، لكن الحين مع الانفتاح ما شاء الله صار يعني انفتاح قوي سعودي من جميع الجنسيات، يعني إقبال الجيتار، الكمان، للعود، لأي آلة، يعني ما شاء الله.